Members of Lebanese delegation for the upcoming Hangzhou Asian Games have high expectation despite economic difficulties. ممكن تنجاب في 3 ألعاب قراب كتير على الميدالية. ممكن ينجاب ميدالية أكيد للبنان النظرات اللي هن مثلا نقدر ناخد شوتينج القواص، ممكن رفع الأثقال، ممكن الجودو، ممكن الكراش. هو كتير قريبين على الميدالية. نحن رايحين نجيب ميدالية للبنان بالألعاب الآسيوية رغم كل الظروف والصعوبات. بدنا نجيب ميدالية للبنان. أكيد فخر لإلي مثل لبنان ببطولة مهمة مثل الألعاب الآسيوية، وهي أول ألعاب آسيوية إلي، فأكيد حتكون experience كتير حلوة. Although Lebanon is witnessing the worst economic situation in its history, a delegation of 36 people will participate in the Hangzhou Asian Games in China and compete in 12 different games.